حمدا لمن فقه عباده الدين، وسلام على من هدى الخلق إلى التوحيد واليقين، وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الثالث من مقدمة علم الفقه. درسنا اليوم يحتوي على أمرين: الأول معنى الموضوع، والثاني شرح الموضوع، يعني شرح موضوع الفقه. فالأول معنى الموضوع. موضوع كل علم ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية. عوارض جمع عارض. فالعوارض أي علم موضوعه ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية. مثلا علم الطب موضوعه بدن الإنسان، لأن الطبيب يبحث عن عوارض بدن الإنسان الذاتية. فكل علم موضوعه ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية. النحو موضوعه الكلمة والكلام، لأن النحوي يبحث في النحو عن الكلمة والكلام، فهي عوارض الذاتية للنحو. فالموضوع معناه ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية، فذاك موضوع العلم، موضوع ذلك العلم. والأمر الثاني شرح الموضوع، يعني شرح موضوع الفقه. موضوع الفقه كما ذكره الماتن وكذلك تبعه الشارح المحشي فعل المكلف، من حيث أنه مكلف ثبوتا وسلبا. ففعل المكلف أي البالغ العاقل، هذا هو المراد من المكلف. من حيث إنه مكلف، لماذا قيدناه بهذه الحيثية، بقيد الحيثية؟ لأن فعل المكلف لا من حيث التكليف، لا من حيث التكليف ليس موضوعه كفعله من حيث إنه مخلوق لله تعالى، فمن هذه الحيثية ليس موضوع الفقه. فعل المكلف موضوع الفقه من حيث إنه مكلف، لا من حيث إنه مخلوق الله سبحانه وتعالى. فكل مخلوق لله سبحانه وتعالى غير مكلف، حتى الإنسان غير العاقل وغير البالغ غير مكلف، ففعله ليس موضوع الفقه. فموضوع الفقه فعل المكلف من حيث إنه مكلف، ثبوتا أي من حيث ثبوت التكليف به، يعني ثبت التكليف به، أي إنه ثبت أنه قد كلف بهذا الأمر. مثلا كلف بالواجب، بأداء الواجب، صحيح، كالواجب والحرام. أما وسلبا أي من حيث سلب التكليف به، يعني أنه قد سلب التكليف به، كالمندوب والمباح. فهذا هو موضوع الفقه، فعل المكلف من حيث إنه مكلف ثبوتا أو سلبا. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.